حضرتك جايه تحكي، حضرتك هتفتي؟ لا. ما انت اللي بتفتي دلوقتي وما تستفزنيش. ما تغلطش لو سمحت فيها بس، ها؟ ما تغلطش فيها. الناس كانت موجوده لغايه كده مفيش اي مشكله. دي زميلتي يا عم الحاج، هو اللي مش معانا. ضربوني. لا ما عليكش دعوه بيها، ما تغلطش فيها. ما تغلطش فيها. لحظه. ما تغلطش فيها. وانت شكل وخلاص. شكل وخلاص. لا لحظه يا امير. ما تلمسش الكاميرا. لحظه يا امير. امير لا ما تخلينيش اغلط فيك، انت راجل كبير. يا امير ما تخلينيش اغلط فيك. لحظه بعد اذنك. اقول لك احزق ازاي ولا بلاش عشان ما تسيبهاش لوحدك؟ اقول لك ازاي؟ يا امير حكايه فلو سمحت ممكن يا امير اتكلم للاخر. لا سيبني يا امير اتكلم انا مش للاخر. هسمع حاجه، انا همشي كده. ما تمشي. خلاص انا اسف. خلاص اتفضل براحتك. اتفضل. بتعمل ايه؟ بس انا عايزه اقول لك على حاجه. بيصور. وبيصور. انت ايه مشكلتكم مع الكاميرا؟ انتوا مشكلتكم ايه مع الكاميرا؟ بيصوروا ليه؟ انتوا مشكلتكم ايه مع الكاميرا؟ ثانيه واحده. احنا عايزين نحل ثانيه واحده. طب ما احنا بنحل. ده عشان يصوروه. لا يقولوا ده ما بيعملش. ايوه برافو برافو، سقفوا له سقفوا له، برافو. اسمع حاجه خالص. هم بيصوروا عشان واحد صاحبنا اتاخدت منه الكاميرا جوه، فعشان لو انا اتضربت دلوقتي ابقى متصوره. عرفت بنتصور ليه؟ عشان لو حد راح على وينك ابقى متصوره. عرفت انا بتصور ليه؟ اللي معلق عشان ده لما واحد حزب الكرامة يطلع حزب الكرامه هي دي صاحبتي مش هلاقي يبقى متصور. عرفت بتصور ليه؟ عشان لما واحد يتشد من ايده الكاميرا ويتشد بامه يبقى متصور. مننا الكاميرا عرفت بتصور ولا ما عرفتش؟ ليه على ايه؟ ما عشان لما باين حضرتك صباحي عشان الكاميرا متاخده واحنا مطرودين من نقابتنا بسببكم. ايه اللي ليه كل ده؟ بيشتموني السبب في الضرب. اقول لك الحقيقه وتصدق؟ لا عشان كانوا انصار حزب الكرامه ساحلين واحد من شعره وكانت الشباب بتصور. فطبعا احنا في واحد كان مسحول جوه بيتضرب. طبعا ما ينفعش تصور حاجه زي دي، فطبعا اتضربنا. هقول لك لسه حصل. انا عارفه ان انتوا ما بتعبروش عن الهمجيه اللي تحت ايديكم، بس دي همجيه. انا عارفه ان انتوا مش زيهم، بس دي همجيه. مش عشان بتضرب حاجه غلط، مش عشان بيعملوا حاجه غلط يضربونا احنا. انا واقفه بره نقابتي عشان اتشتمت بالاب وبالام واتضربت وضحكتي اتفكت مليون مره من رجاله المفروض انها كبار والمفروض انها محترمه. بره نقابتي قاعده بتفرج على انصار حمدين صباحي وهي بتضربنا. شكرا. الشباب اللي كانوا في البلد اللي اتكلمتوا معاهم دخلوا جوه في وسط الناس وشتموا. انا بحذرهم من بدري. كل احنا مش حصل معانا حاجه، بس حصل معانا كلنا. كل المصابين في الفتره اللي قاعده الانصار معلقين حزب الكرامه ده مش بنتبلى عليه، مش بنتبلى عليه علشان كده بيضربوا واحد. حاولنا ده اللي بيتبلى حاجه اصلا ما يضربوا مش موجود.